مبروك علينا على كل حال جميعا. نفرحوا هذا الشعب اللي كان ينتظر، يعني 37 سنة وهو ينتظر. جاء وقت كما نقولوا الفوز ان شاء الله، وقت الصعود، الحمد لله. يعني ما لازمش نبخلوا هذا الجمهور اللي اللاعب رقم 12 اللي شجعنا باش نواصلوا النتائج ونواصلوا كذلك العمل على راس هذه الاداره. الحمد لله، نتمنى ان شاء الله هذه السنة المقبلة ان شاء الله. Bon، الحمد لله، اليوم حققنا الفوز كالعادة. العام تاع السنة هذا كان متعب جدا، وحققنا الصعود اللي هو كان مطلب الادارة ومطلب الشعب. الحمد لله، نشكر كل زملاء اللاعبين، الطاقم الفني، الطاقم الاداري، المسجلين. درنا عام شباب، درنا parcours شباب، الحمد لله يا ربي. وان شاء الله هنا رانا كما يقول لك دخلنا التاريخ في ولاية جيجل. ان شاء الله ماذا بينا نشوفوا l'équipe تاع JSD، ما شغل ماشي ال niveau تاعها هذا هو حقيقه. Nationale 3، JSD تستاهل nationale 1 على الاقل مع هذا الشعب، الله يبارك. وان شاء الله مع هذه الطموحات تاع الادارة والشعب تاع جيجل، ان شاء الله يكون في القريب، ان شاء الله تكون في ال nationale ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. كما نقولوا المبتغى تاع الفريق هو الصعود، رانا حققناه الحمد لله. اللي فرحنا ال public هذا اللي يستاهل كل خير، وما زالت الفرحة كما نقولوها ما كملتش. الفرحة تكمل عندما اذا كيطلقونا الانصار تاعنا اللي راهم محجوزين كما نقولوها. ان شاء الله يطلقوهم وهكاك باش تكمل الفرحة ان شاء الله، وباش تزهى كما نقولوها الولاية تاع جيجل. ونشكر الانصار، يعني هذو اللي يعني انصار من ذهب، ويعطيه الصحة جميع من واحد ساهم في الصعود هذا، وبارك الله فيهم، يستاهلوا ما خير وطلقوا لنا المحابيس، وهذا ما كان. نبارك صعود فريق شباب جيجل وال JSD و l'équipe تاع الولاية ان شاء الله. الحمد لله، عندنا équipe في ال nationale 2، ومازال ما ولاتش البلاصة parce que ال JSD معروفة عندها تاريخ كبير، وال nationale 2 غير الطريق الاولى ان شاء الله. مع ال président هذا ان شاء الله toujours l'avance، والحمد لله، وهذا واش تستاهل الولايه، ومازال ان شاء الله مع ال président نوصلوا ال nationale 1.